السلام عليكم. انا جبت لكم واحد l'affaire شابه هنا في شري براسو F2 avec terrasse. هذا هنا غادي نبدا ب la cuisine. La cuisine هذه équipée. هذه دروك انا ما عجبتنيش، قلت لكم اللي كنت فيها خرجت راني نسقسي واحد مولا alimentation عطاني، شوف، عطاني مفاتيح، قال لي روح قال لي visiter هذه. شوف هنا صافي. ايوا عندنا البيت تقريبا، راك تشوفو كاين ربعة تاع الناس، même كاين une chambre، كاين دخلة منا المصحف شفته دروك. واللي عجبتني انا عجبتني la cuisine تطلع une terrasse. البحر ما راش يبان لكم، البحر انتم مورايا، راه منا واد مورايا هنا دير حتى حطيت الباربيكيو. المهم هذه في شاي براسو، هذه le prix 3500 قال لي هنا بيض الروان. هنا المهم نعاودو منا الو ادم، هاي لهنا، هاي هنا جيب يدك. مليحة هذا appartement couple مع deux enfants. هيا السلام عليكم. هيا هاي la cuisine، لاكو جديد شوبان ما فيها. هيا السلام عليكم.